أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي النور بدون. اسمي محمد، عمري 11 سنة. أنا حفظت القرآن الكريم. أنا أتعلم اللغة العربية. وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا. أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي قد ذقت النور بجنة. طفل قد حفظ القرآن من صغره ودرس من العلوم العصرية الأساسية ليكون على أومة استعداد لمنهج الحفاظ المشتهر بحفاظ Arabic English. من يظن أن طفلا ما تجاوز عمره 13 سنة قد يتكلم باللغة العربية الفصيحة وليس فحسب، بل في 2 فقط يتأهل الطفل ليتكلم باللغتين عالميتين، العربية والإنجليزية، وبكل سلاسة وثقة بالنفس. اسمي محمد، عمري 11 سنة. أنا حفظت القرآن الكريم. أنا أتعلم اللغة العربية. اسمي محمد سلمان، وعمري 11 سنة، وأنا حفظت القرآن الكريم كاملا، فالآن أنا أتعلم اللغة العربية في جامعة الرشيد. لحافظ القرآن تشتمل على 5 سنوات تستهدف إلى العلوم العصرية والدينية معا، إضافة إلى النشاطات التعليمية من الخطابة والنشيد والمناظرة والتلاوة، والنشاطات الرياضية من الكاراتيه والجمباز وكرة القدم وشد الحبل إلى غير ذلك. المهارات التي قد تساعد الطالب في مستقبله ليكون قائدا ناجحا وقويا في قراراته وتفكيره. يتعلم الطالب العربية والإنجليزية قراءة وكتابة ونطقا وفهما حتى يكتب المقالات في اللغتين، ويجهز المجلة الأسبوعية الجدارية، من الإدارة إلى الإخراج الفني، ومن الكتابة إلى التدقيق. ومن ميزات هذا القسم أن الدارس فيه يتعلم العلوم الدينية والعصرية معا، والتأهل للالتحاق بهذا القسم لا يكون إلا أن يكون حافظا لكتاب الله وقد درس من العلوم العصرية الأساسية لينجح في الاختبار الكتابي والمقابلة أمام لجنة التحاق. شكرا.